مرحبا بنات، تعالوا اليوم احكي لكم على وحده من عباياتنا المميزة اللي تجي بعده اقمشه وعده فصالات حتى تناسب جميع بنوتاتنا. نحكي لكم اليوم على العباية الجامعية اللي تجي بيها هواي تفاصيل حتى لباساتها ما يعرفون بيها. اول شيء احكي لكم على الفصال العدل، وبعض البنات يسموه الايراني. يجي بدون خبان وبدون خياط كتف، تناسب الأوزان دون المتوسط، ومتوفرة بخامتين: قماش الجرجيت وجهين الخشن، والقماش الطبي الناعم. أما الفصال اللبناني يكون بدون خبان أيضا وسجاف هلالي أنيق، ويجي بخياط كتف مخفي، فحتما قالب أعرض وأرهى، ويناسب الأوزان المتوسط فما فوق، ومتوفر بخامتين: قماش الجرجيت وجهين الخشن والقماش الطبي الناعم، وكذلك بالقماش العملي. أما الفصال العراقي فيكون به خبان وسجاف مربع، خياط كتف بارز وهو الأوسع بين القوالب، ويناسب جميع الأوزان، ومتوفر بخامتين: قماش الجرجيت وجهين الخشن والجرجيت العملي. وإذا تحبون بالخامة الطبي أو الناعم تقدرون تراسلونا على الصفحة ونسوي لكم طلب خاص. كذلك نقدر نخيطها لكم بالقماش الجرجيت الياباني الفاخر أو الخافير الأسود الفاحم، تقدرون تراسلونا وتطلبوها عبر الصفحة.